تحياتي واهلا بكم في ما قبل مباراه المنتخب الوطني المغربي قدام اسبانيا. هذه المباراه النهائيه اللي كيف قلت لكم في كاس العالم اي ماتش ديال المنتخب غادي نبقى نوصفو ونقول على انه مباراه نهائيه، لكن بكل صراحه ماتش المنتخب قدام اسبانيا في الدور الثاني في كاس العالم قطر 2022 هو اكثر من نهائي. هو ماشي فقط نهائي بل اكثر بزاف. علاش؟ لانها مباراه لصناعه التاريخ، وكما قال الركراكي قال هي اهم مباراه في تاريخ كل لاعب وايضا في التاريخ ديالو كمدرب. النهائي يمكن يتعوض، يمكن لك تلعب بزاف ديال النهائيات، لكن ماتش بحال هذا اللي يمكن تصنع فيه تاريخ المنتخب الوطني المغربي وتاريخ الكره المغربيه بالمرور الى ربع النهائي، فما عرفناش واش يمكن يتكرر في المستقبل القريب. والسؤال اللي كيتطرح في ذهن جميع المتابعين، جميع المشاهدين، جميع المشجعين هي شنو التشكيل وشنو الشكل وشنو الطريقه اللي غيلعب بها الركراكي واللي غيخوض بها هذه المباراه اللي قلت الفاصله في تاريخ الكره المغربيه قدام اسبانيا. هادشي اللي غنتعرفوا عليه في هذا الفيديو، لكن قبل وكيف العاده ضروري انكم تابوناو في القناه، تضغطوا على جيم ويلا نبداو. اهلا بكم من جديد. المغرب اسبانيا مباراه فاصله كيف قلت في تاريخ المنتخب الوطني المغربي والكره المغربيه، مباراه بقيمه كبيره للجماهير المغربيه، مباراه اللي ما كان حتى شي واحد كيتصور على اننا نوصلوا لها، على اننا نوصلوا لهذه النقطه في كاس العالم، لكن ها حنا دابا قدامها. وقبل ما نهضر على التشكيل والشكل والطريقه اللي غيلعب بها وليد الركراكي ويخوض بها هذا الماتش، خاصني نهضر على واحد النقطه اللي هي مهمه وهي حديث الساعه، وهي نقطه التذاكر اللي ما كاينينش. الجماهير اللي صعاب عليها على انها تحضر، وبزاف ديال الجماهير كتقول على اننا الا ما حضرناش فالمنتخب ما غاديش يظهر بالطريقه اللي ظهر بها في المباريات الاولى، في المباريات ديال الدور الاول ديال المجموعات. هنا بغيت نقول لكم على اننا عندنا لاعبين محترفين، عندنا مدرب محترف، من اول لاعب حتى الاخير لاعب توالفوا ولعبوا وجربوا على انهم يلعبوا قدام 40,000 متفرج و50,000 متفرج من جماهير الخصم. يعني ما غاديش يصعب عليهم الا ما لعبوا بلا جماهير. يعني واخا لعبوا بلا جماهير، واخا ما يكونش الجمهور المغربي، الجمهور هو اللاعب 12. كما قال الركراكي الجمهور دعم بزاف اللاعبين ودعم بزاف المنتخب وخلاهم يعطيو احسن ما عندهم، لكن تاكدوا وكونوا مأكدين وانا اكيد على ان المنتخب حتى لو انه تعذر حضور الجماهير وكانت جماهير ديال اسبانيا هي اللي اغلب، وهذا الشيء اللي غير متوقع، ربما غادي تكون الجماهير المحايده هي اللي غالبه على التيران، لكن حتى لو انها كانت الجماهير ديال اسبانيا هي اللي غالبه، فانا مأكد على ان اللاعبين محترفين وقادين يلعبوا قدام ضغط الجماهير وقادين يعطيو احسن ما عندهم. وكما قال الركراكي اي لاعب غادي يتقاتل وغادي يموت في التيران، واي لاعب حس براسو نقص وحس براسو عيا غادي يخرج ويتبدل بزميل ديالو. واللي جميل في هذا كاس العالم واللي دائما كنقولوها هو انه عندنا البدلاء بنفس قدرات الاساسيين. ودابا نمشيو ونهضروا على التشكيل والشكل ديال المنتخب. وليد الركراكي وكما عودنا وتقريبا ملي شد المنتخب هو كيلعب بنفس الطريقه، كيلعب ب 4-3-3 اللي كتحول 4-1-4-1 في طريقه الدفاع. هذا التشكيل اللي بكل صراحه بين النجاعه ديالو خصوصا في دور المجموعات قدام بلجيكا، قدام كرواتيا وقدام كندا. وايضا وليد الركراكي ما كيبدلش في الاسماء الا كانت شي اصابه، وحنا كيف كنعرفوا دابا جوج ديال اللاعبين في خط الوسط ربما ما جاهزينش، وربما فقط هاد جوج ديال اللاعبين هما اللي يمكن يتغيروا في التشكيل. وبهذا فالتشكيل غادي يكون التشكيل ديال العاده اللي حفظوه المغاربه، واللي دائما كنقول لكم هذه نقطه مزيانه على اننا ولينا حافظين التشكيل ديال المنتخب وولينا عارفين الاسماء اللي غادي تبدا، على عكس فتره حيلوزيتش الله يذكره بخير. نبداو بحراسه المرمى. حراسه المرمى غادي يكون فيها ياسين بونو، وياسين بونو اللي مطلوب منه في هذا الماتش هو يكون مركز، هو يعيش مع الماتش، هو يعيش مع الكره، هو ما يخرجش من المرمى ديالو. لان كيف كنعرفوا اسينسيو، كنعرفوا بيدري، كنعرفوا غافي، كنعرفوا حتى اولمو، لاعبين اللي كيجيدوا التسديد من بعيد، لاعبين اللي كيتيريو وما كيترددوش على انهم يتيريو على الشبكه من بعيد، وفي اي لقطه بان بونو خارج فغادي يعاقبونا ربما بشي تسديده اللي تكون هدف، وهذا الشيء اللي ما بغيناش. فلهذا نتمنى تكون الاوامر ديال الركراكي لياسين بونو هو يبقى في المرمى ديالو، هو ما يخرجش. واخا ولينا كنشوفوا بونو لا مع اشبيليه ولا مع المنتخب كيطلع باش يشارك في اللعب، حتى هو كيشارك في بناء وتحضير الهجمه من الخلف، لكن اللي نتمنى هو يكون مركز في المرمى ديالو. في الدفاع غادي يكون الرباعي ديال العاده اشرف حكيمي، واخا كان عنده بعض العياء البارح لكن حاليا هو واجد. اشرف حكيمي على اليمين، نصير مزراوي على اليسار، هاد جوج ديال اللاعبين عاوتاني اللي غادي يكون مطلوب منهم هو ان اولا يلتزموا
بالدور الدفاعي ديالهم قبل ما يبادروا للهجوم. ايضا الثنائي ديال لاكس ديال الدفاع اللي غادي يكون فيه رومان سايس ونايف اكرد، هاد جوج اللاعبين اللي كيعطيونا الثقه في خط الدفاع المنتخب الوطني المغربي. في الوسط غادي يكون لاعب الارتكاز ديالنا سفيان امرابط، لاعب اللي بين مستوى كبير، لاعب اللي كان بزاف ديال احسن التشكيلات الدور الاول، ونتمنى يكمل بنفس وتيرة وبنفس طريقات وبنفس التركيز اللي كان به في الدور الاول، وان شاء الله يكون هو ديك الحجره اللي كيتكسروا عليها هجمات المنتخب ديال اسبانيا. قدامه غادي يكون الصابيري، لاعب اللي كسب الرسميه ديالو في المنتخب، لاعب اللي بكل صراحه حتى هو مقاتل، لاعب اللي كتلقاه في الدفاع وكتلقاه في الهجوم، وايضا عنده ديك النقطه المميزه ديال التسديدات سواء في الضربات الحره او التسديد من خارج مربع العمليات، وهذا الشيء اللي غادي نحتاجوه قدام المنتخب ديال اسبانيا. معاهم في الوسط هنا كيف قلت كاين جوج اللاعبين اللي بجوج بهم ما واجدينش 100%. كاين عز الدين أناحي اللي كانت عنده واحد الاصابه طفيفه، وكاين سليم املاح اللي كيعاني من الام من اللي بدا المونديال. فهنا كتبقى الجاهزيه ديال واحد فيهم هي اللي غادي تحكم وغادي تخلي وليد الركراكي يقرر. وانا عارف وليد الركراكي غادي يبقى حتى لاخر دقيقه قبل الماتش، حتى لاخر ساعه قبل الماتش، وغادي يقرر شكون اللاعب اللي غادي يشارك كاساسي. ومن هنا نمشيو لخط الهجوم. خط الهجوم اللي غادي يكون فيه المتالق حكيم زياش، اللي رجع حكيم زياش الحقيقي واللي نتمنى بكل صراحه يكمل بهذا المستوى ديالو. حكيم زياش اللي اخيرا مع المنتخب كيعطينا 100% من داك الشيء اللي عنده، ومع اسبانيا حنا محتاجين 200% من حكيم زياش، لان غادي نحتاجوه هجوميا وغادي نحتاجوه بزاف دفاعيا باش يرجع ويعاون ويغطي مع اشرف حكيمي. على اليسار غادي يكون كجناح ايسر سفيان بوفال، ما غاديش يكون ابو خلال لكن غادي يكون سفيان بوفال. سفيان بوفال اللي المهاره ديالو غادي يحاول يستغلها قدام بطء ديال الارتكاز ديال المنتخب ديال اسبانيا، ديال لاعبين لاكس ديال الدفاع ديال المنتخب ديال اسبانيا، وربما منهم نصطادوا شي ضربه جزاء. كنقول مواجهه سفيان بوفال مع لابورت مع رودري او حتى كارفاخال، اللي كنعرفوا كارفاخال متراجع بدنيا، ما بقاش داك كارفاخال اللي كان شحال هادي، ما بقاش داك كارفاخال اللي كان ديال الريال اللي كيخلع. فربما المهاره ديال سفيان بوفال تمكننا من شي ضربه جزاء. ومهاجم راس حربه غادي يكون يوسف النصيري، اللي بكل صراحه ربح الرهان وثبت على انه هو المهاجم راس حربه الاساسي ديال المنتخب الوطني المغربي، وهو اللي قادر يقود هجوم المنتخب بدايه من الضغط على المدافعين، بدايه باش كيكون اول مدافع وايضا كيكون اول مهاجم. والحمد لله فك العقده ديالو مع المرمى، سجل هدف وكان قريب من الهدف الثاني، اللي ان شاء الله الهدف الثاني ديال يوسف النصيري غادي يكون قدام المنتخب ديال اسبانيا. المنتخب ديال اسبانيا اللي متوقع انه يشد علينا الكره، انه ما يخليش الكره للمنتخب الوطني المغربي، وهذا الشيء طبيعي بالاسلوب اللي كيلعب به المنتخب الاسباني، وايضا بالطريقه اللي كيفكر بها وليد الركراكي. وليد الركراكي اللي كيف عارفين في هذه المباريات كتهمو النتيجه اكثر ما كيهمو الاداء، وماشي مشكل انه يخلي الكره للمنتخب ديال اسبانيا. وكما قال المنتخب ديال السعوديه ربح المنتخب ديال الارجنتين فقط ب 20% من الاستحواذ على الكره، فحتى حنا ربما نكرروا نفس القضيه فقط ب 20%، نقدروا نضربوا المنتخب ديال اسبانيا. غير فقط خاصنا نكونوا مركزين، وخاص اللاعبين يكونوا مركزين في الفرص القليله اللي غتتاح لهم، لان في بحال هذه المباريات كتتاح لك فرص قليله، وانت اللي خاصك تكون اولا مركز 100%، وخاصك تستغلها. اي فرصه جات، اي كره جات، خصها تمشي ان شاء الله للشبكه، وبزاف ديال التركيز وبزاف ديال القتاليه. قادرين نخرجوا هذا الماتش الى بر الامان، وقادرين نصنعوا التاريخ حنا كمشجعين، حنا كمتفرجين واللاعبين، وايضا وليد الركراكي كمدرب. فماتش كيبان صعيب، لكن في الاخير هي مباراه كتلعب 11 لاعب قدام 11 لاعب، ومدرب قدام مدرب. الا كانوا مركزين، الا كانوا في نهارهم، الا تقاتلوا 100% وعطاو 100% من المستوى ديالهم، فان شاء الله نشوفوا التاهل للمنتخب الوطني المغربي، ونشوفوا انجاز مغربي عربي بالوصول الى الدور ربع النهائي. حتى لهنا غادي نكون ساليت معكم هذه الحلقه. ما تنساوش كيف العاده تعطيوني الراي ديالكم في التعليقات، تابوناو في القناه، وضروري تضغطوا على جيم. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو.